كيبقى ديما ذاك البحث عن القلق. ما بقيناش كنقلبوا عن الخبر الصحيح، ولينا دابا يوميا كنقلبوا على ما يقلقنا في هذا الموضوع، اللي كان الجامعة ممكن انها تحسمه بجملة واحدة ولا بداك الصورة اللي كيجيبوا المدرب وكي يديروا فيه السمية ديال المدرب والرقم وكذا والعقد وما الى ذلك. يعني امور بسيطة تعقد، لماذا؟ الله اعلم. وصراحة حتى الوقت دابا اللي غيمشي فيه الركراكي صراحة غير صحي، كما قلت غير صحي بتاتا. كان خصو يكون قبل. دابا المدرب اللي غادي يشد دابا غادي يبقى له شهر باش غادي يلعب الوديتين، ما غاديش تحكم عليه وغنوليو عاوتاني في ذاك الحلقة المفرغه. الا كانت شي نتائج سلبيه، هذا هو المدرب اللي جايبين لنا وما الى ذلك، وما غنديروا والو، غادي نوليو عاوتاني كنلعبوا من ال zéro. خصوصا دابا حتى اللاعبين راه مضغوطين، راه خايفين على راسهم. علاش قلت لكم قبيلة راه كتدخل ربما قرارات اخرى غير قرارات الجامعه؟ راه كلشي دابا خايف على بلاصتو. واش المدرب اللي غيجي غيعيط لي لا ما غاديش يعيط لي؟ لا حق هذا المدرب الاخر كان كيدير لي خاطري وكيتعامل معايا بالعاطفه والحب والحنان بين قوسين. هذا ربما يعني راه الكل دابا تحت ضغط رهيب. ما عرفتش، عندي واحد الاحساس علاش المدرب يعني ماشي كتختاروا غير الجامعه، وانما كتدخل فيه امور اخرى ربما خفيه لا نعرفها، وكلاء اللاعبين والكبار الصحفيين ولا الاعلاميين والصفقات اللي كتعرفوا والمستشهرين وما الى ذلك. دابا حتى الاسماء اللي كتروج، هو فلان متاح، هذا متاح، كل شيء دابا راه كيتروج. هو normalement في الاصل كان خصو يكون تركيز، كل التركيز على كاس العالم 2026 في امريكا والمكسيك وكندا.